اصلنا من زفر، الشرع نتاعنا يقولوا لها القلعة. Après la guerre نتاع la dernière guerre اللي كي révoltaو القبايل هكذا، مالا من بعد 70، مالا القبايل تغلبت عليهم فرنسا، هاجروا les familles، كل واحد وين وراح وبدل اسمه d'autres recensements وكذا. مالا الشيخ نتاع جدنا جانا هنايا، مالا ولا كان هنا من قبل، مالا كان كري كوشة علي. أما جهة؟ في la Casbah. La Casbah. مالا هذاك الوقت هذاك كان محسوب اسمنا يكن، هو خاف يترشيرشا بدل الكواش كي هذا recensement كيما صارت هنا هاد المرة recensement، قال الكواش الكواش الكواش، قعدت كواش. انا شكون يحكي لي؟ يحكي لي سي مزيان وميرا. هذا سي مزيان وميرا انسان اصله الاخر لا تحسين bien، كنت شحال منور شحال شباب. قال لي حضرت لجدك عمي حمد، قال لي كان هو القاضي نتاعنا، هو juge نتاعنا، هو البنكة نتاعنا. قال لي كي نتدخل، قال لي بير خادم بير مدريس 25 قبايلي، ما كان حتى لا طابلاطي لا ضيفي لا والو، غير حنا برك مع لا. قال لي نخدموا عند النصارى ونخدموا عند بالفحص هذوما، كل واحد وين يكتب له ربي ياكل الخبيزه نتاعو. قال لي ساعة على ساعة كي كاش ما يوقع بيناتنا بالخدامين الرجال يقول لهم طلعوا لعند عمي محاوى يفسرها بينا. كي يوصلوا يزقي عليهم وينهيهم وينعلوا الشيطان وما تدوسوش وما كذا وما كذا. قال لي اللي عند ظالم يجيب دوره، واللي قال لي بصح يعطيهم نتاع الفضة ما يعطيهمناش تاع الذهب، كي يروحوا للبلاد يعطيهم يصرف لهم تاع الذهب. قال لي يجيبوا دورو دورو ويزقي عليهم. قال لي من بعد الاخر يقول وتسمع تران غتصن فلانا غير عربن، قال لي باش يسجحهم. قال لي وقعدنا رانا تما 1903 il existait notre café à بيركادم، وبقات هكذاك ال famille حتى لحقنا لينا حنايا. من الحاج en 1903 شكون اللي كانوا لهنا كاع اللي صبتوهم لهنا في 1903 moi j'étais كنت ماشي مزيود. Y avait la mais كان يحكيو لك. سمعت كاين اللي عبوب، كاين اللي زيدان، كاين اللي مقني، كاين اللي سياح، هادو اللي راهم اليوم هكذا يبانوا الاخر tous des anciens. ومن بعد ولاو يدخلوا الغاشي بشوية بشوية. واحد الوقت انايا نغير غير حنا اللي من زفون الاخر، ما كاينش اللي الاخر. روح واحد القصيه، واحد من جهتنا من زفون عنده كوشة كان في الجزائر، يا ربي كيشي نسيت اسمه، يسعى على ساعة الفول اللي نونجو comment ça. اما لا واش حال فرحت، واش حال فرحت، شيء حكم الحوش هذاك كيما يسكنوا لي مبارك، خدم فيهم نقول لك واحد العامين ولا ثلاثة، ومن بعد ولا باعوا، هو ما خلاش الدرية واش تيزقيو العمر عمارة. والجنان اللي كانوا بكري، انا نهضروا على جنان ماعوش بكري، جنان ديك كثير. Oui. كانوا déjà. جنان ماعوش تاع la famille ماعوش، وبعد ماتوا الكبار ولاو الورثة يقسموا بشوية بشوية. Le dernier باع اخر احمد ماكورا، هذو اللي ماكورا كانوا شراو، كان هنا كيما راهو شاري محمد شرفي العربي عبد الرحمن جنان ماعوش. الجنان دي كامل هيه ما نعرف الاول كان جنان مزيان، ومن بعد جنان ديكا، جنان ديكا يعني مولاها الاولاني مسلم. رومي. ديكا رومي، ومن بعد باعوا بياسات بياسات هكذاك. حلوا الكوشة، ما لا مع الحاجة بداو يخدموا. وقت ما ولادي شمح لنا الكوشة، قلت لهم اسمعوا، جدكم باع الخبزة بصردي وجا خدام من البلاد، جا خدام بهذاك الصردي هذاك كيخدمها بالحلال. وبالنيه، والنعمة هذيك يقيمها، يعطي لها حقها، ما يخدمهاش بالعفن وما يخدمهاش بالكذب والسرقة والتخربيط. ما لا قلت لهم شرات 3 جناين في السباله ودار في الجزائر، الدار ما نعرفهاش، هذيك باعوها هي الاولانية قبل ما باعوا التراب، ما نعرفهاش الدار والدينا. قلت لهم ما لا تهلاو فيها، تحسنوا الخدمة نتاعها، النعمة ديروا لها قيمتها. يدخل انسان جيعان vraiment تعرفوا جيعان ما تردوش، سلكوا. هذه الكلمة قالها لي الحاج ربح جلو الله يرحمه، واحد صبحة في الكوشة عندها فتوش ليه، صابني مكرفص كذا، قال لي واش بيك راك مزعف محمد؟ غير الخير. قلت له غير الخير والله والو عمي الحاج. قال لي زعما الحاجة مليحة اللي عزيزة في الدنيا عطاها لك ربي انت تبيعها. قلت له بصح. قال لي اللي يسوق الطيارة يحتاج لك يجي لك، chirurgien يجي لك، aviateur يجي لك، الناس قاع تحتاج النعمة، انت عطاها لك ربي تبيعها. قال لي يدخل لك الانسان يهضر لك غير بالسرية، يقول لك يا ودي يوم يومين ما كلاوش الدراري والله ما عندي باش ما كاش باش نشوف، تعطي له 4 5 خبزات ماشي رحمتوه. هذه محل نتاع الخير، ومولاه ربي يخلصوا بالخير. اللي يعمل الخير يصيب واللي يعمل الشر يصيب، ربي يحفظنا. ومن قرا ضرة خيرا يرى، من قرا ضرة شرا يرى. الله يجعلنا ان شاء الله نكونوا من اهل الخير وولادنا يكونوا من اهل الخير. هذه تربانيه كما قلت انت، بنادم هذا يفطن هذا، هذا يوري هذا. كنت صغير ونخدم يما لا ونبيع ونشري في الجنان تاع النصارى وكذا، تلاقانا سي محمد فتوش الله يرحمه ويرحم الشهداء، يقول لي محمد راك بلا les bottes، نقول له عمي موح لا باس، يقول لي c'est pas maintenant، c'est quand tu dépasses les 40، اشري les bottes، لبس les bottes. وقلت لي بصر واحد اخر يقول لي محمد l'argent il sert à rien، faut avoir du bien au soleil. والانسان هكا يوصينا في راسو فيها دراهم ما يخليهمش دراهم يروحوا المصروف جبت منها جبت منها. هذه كل فطنة من عند الناس العاقلين، الناس العاقلين.